هاي البنات، السلام عليكم. كي دايرين؟ مزيانين؟ بخير؟ هانيين؟ تعاودوا؟ نحبكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم فيديو جديد ونهار جديد. كنتمناو تخليو لي abonner اللي باقي ما تابونيش عندي في الصفحه، في القناة ديالي مريم ونور الدين. كنتمناو تشجعوني، الله يسهل امركم وتفعلوا لي مع الفيديو، فضلا منكم وليس امرا، باش مرة اخرى ان شاء الله ندير ميني فلوقات يوصلوا لكم. شكرا لكم بزاف بزاف على التعليقات ديالكم الزوينه، على كل شيء، على الجيمات ديالكم. اليوم نضت مع 5 ديال الصباح باش غادي نوض ندير هنايا ويجيو عندي اليوم الضياف. نتوما عارفين ملي كيجيو عندكم الضياف ضروري انما خصك تنوضي بكري ديري الشغل ديالك. ملي كديري الشغل ديالك، الصراحة الله، كيجيو عندك الضياف ديالك كترتاحي معاهم. سيقت الدار ديالي، صراحة عندي الدار كتشعل، صراحة باقي لي خير هاد الكوزينة وصافي. سيقت خير ريحه سانيكروا ودوشت لوليداتي بجوج بيهم ولبست ليهم حويجات ديالهم زويونين. ايوا صافي، هنايا كان باقي لي هنايا في الكوزينة خير الحوايج ديال الفطور، باقي ما غسلتهم شي. قلت ان شاء الله يا ربي تا غادي ندير نصب الغدا يطيب، عاد غادي نغسل ديك المويعنات، عاوتاني نغسل الكوزينة نسيقها، باش ملي غادي يجيو الضياف ديالي نجلس معاهم نعطي لهم الخاطر. الانسان خصك تكبر به، خصوصا انايا بوحدي، يعني ما كاينش اللي يجلس لي مع الضيف ديالي. ضروري خصني نوض بكري نسالي الشغل ديالي باش ملي غادي يجيو الضياف ديالي غادي نجلس معاهم، باش ما يحسوش بنقنط مرة اخرى يرجعوا عندك. ايوا صافي، هنايا عندي كيلو ديال اللحم كان عندي déjà في فريكو، جابوا لي سيدي نور الدين. جابوا لي سيدي نور الدين. ايوا صافي، غسلته مزيان، كان متلج بالثلج. ايوا صافي، غسلته وجبت هاد الكاميله هذه غادي نطيب في هذه. الصراحة الله كنا جبناها في الايامات ديال العرس ديالنا. ايوا صافي، معاه كان نور الدين شرى ليا واحد الكوكوط، وهذه ما بقيتش كنطيب فيها دابا. هذه اصلا الا كان عندك العيال بزاف طيبي فيها معليش، وليني خير انا ونور الدين ورايا وصافي، يعني كنطيب خير في الطنجره ديالي صغيرة وصافي. مثلا فحال هذيك الكوكوط كتجي بها الماكلة بنينه ديال بصح، وهاد الكاميله عاوتاني حتى هي كتجي بها الماكلة بنينه. ايوا صافي، قلت غادي نطيب فيها. الانسان الا بغى يحمر فيها الدجاج زوينة واعرة والله العظيم. صافي، درت له العطريه ديالو ديال اللحم، درت له سكينجبير، الخرقوم، شويش من التحميره، ما كثرتش منه الصراحة لا ما كنبغيش نكثر التحميره بزاف في اللحم، درتو خي واحد شوية وصافي. ايوا صافي، هنا بديت كنحرك فيه، زدت له جوج ديال البصلات وغادي نخليه طيطي في الطريقة ديالو. الصراحة طلع ندير له خي واحد الكاس ديال الماء وصافي. ايوا صافي، حنايا ضروري خصنا الفريت، ضروري الفريت في الطابله تكون. الانسان ملي ما كلاش الفريت مع اللحم بوحدو صافي راه صراحة ما كيجيش والله العظيم. ايوا صافي، كنت غادي نقلي الدجاج صراحة الله، وقلت لا والو، غادي نكبر بالضياف ديالي، غادي نوجد لهم اللحم، نتوما عارفين الدجاج دائما دائما كنستعملوه. ايوا صافي، قلت ضروري غادي نصايب لهم اللحم حسن. ايوا صافي، هادو بديت كنغسل في ديك المواعن. الصراحة واحد الطاقة الايجابية ملي كتسالي الشغل ديالي، واحد الراحة النفس صراحه. شكون في حالي ملي كتسالي الشغل ديالها كترتاح؟ كنرتاح في حالي الله صراحه. كنخلق السعادة بوالو، يعني السعادة خلقيها بوالو، ب0 درهم خلقي السعاده. بحال حنايا عايشين دراوش وخالقين السعاده، يعني الا كان شحال ما عندك خصك تحمدي عليه الله على هاد النعمة اللي عطاك سيدي ربي. صافي، هنايا الضيفه ديالي وصلات والضياف ديالي وصلوا، مرحبا بهم والف مرحبا. شوفوا هنايا شنو جابوا ليا، دانون، جابوا لي المناضه، مع كان راجلي مسكين مشات سخر لي تا هو خدا لي تما الخبز، ما حيتاش ما عجنتش الصراحة الله، وشرى لي خير الخبز وصافي. وديك الساعة جاب لي المناضه، هي عاوتاني جابت لي هنا المناضه وكيكس العواود. قالت لي ضروري خصني نجيب شي حاجة في يدي، قلت لها ما تجيب لي والو، نهار اللي غادي تجي لعندي ما تجيب لي حتى شي حاجة. صراحة الله منامي الا كيجي عندك كيكبر بيه وبارك اخي وجهه. صراحة الله ماشي حتى يجيب له ولا واحد اخر، حتى يمشي عند اخر حتى يدي. ضروري الا كان واحد من ما عنده شيء ما فحالوش، يعني يمشي خيب بوجهو تبارك الله. من الا حسبك يجي خيب بوجهو. انا قلت له جيتي لعندي مرحبا بكم الف مرحبا، ما تجيبوا ليا والو، يعني خير الوجه ديالكم كافي. صافي، هنا بديت كنهضر معاها، قالت لي توحشتك، قلت انا بيدي توحشتك بزاف، وهذه مده ما شفتها، وقيله شي شهرين ما جات لعندي. صافي، هنايا اللحم ديالي كان طايب، كنرجع الزبدة تبارك الله ما شاء الله، وعجبها الطياب ديالي، قالت لي ما شاء الله عليه، وكتفرج فيا في القناة ديالي في فيسبوك، يوتيوب، تيك توك. ايوا صافي، هنايا بديت كنحط في الغداء باش غادي نتغداو. هي عاوتاني قالت لي جاني الجوع، ما حيتاش هي يلا عاد فطروا وجات لعندي مسكينه. مرحبا بي، الف مرحبا والله العظيم. وراين ديالي هنا كيدور كيدور لي ديك السقاطه وما كرهش ياكل لي ديك السقاطه كامله. نتوما عارفين ولا الخضرة بالله الا كيحماقوا على شي حاجة سميتها السقاطه، خصوصا بعد انا رايان راه طيح السنة ديالو كاملين على السقاطه. يعني هو باقي صغير، عنده 3 سنين تقريبا، والسنان ديالو مشاو له. قلت له راه ملي كتضربي عليه معاهم التماره دابا، خصوصا اسيد انا كيخرج له السنينات كيضرب معاهم التماره الكحله ملي كيبغيو يطلعوهم، ولكن يعني دغيا زول، بحال ريان دغيا زولهم. المهم الخوت، كنتمنوا تقبلوا على الهضرة ديالي. نتوما عارفين الروافه عندنا شوية الهضرة ديالنا مشكلة شويه، لحقاش حنايا كيما جينا نهضروا، حنايا معروفين، يعني معروفين خير بالهضره ديالنا. المهم الحمد لله كنسلكوا راسنا من اللهم هيدا ولا بلاش. ايوا صافي، هنايا شوف الضيفه ديالي جات غسلت يديها في الكوزينه. يا كما كتشوفوا الانسان هو يكون متواضع، ماشي الانسان يكون مكابر اللي يبقى يجي لعندك كيتكبر وكيحس براسو كيتسناك حتى ديه تغسل ليه، اديرو الماء يغسل يدو ولا شي حاجة بحال هكا. هذاك يعني هذاك راه مكابر، يعني ينوض الكوزينة يوجد راسو ياكل، ما كيحشمش في الماكله. هذيك هي الدنيا وما فيها. صافي هنايا كانت الفريت ديالي وجدات، وهذا التبصيل ديالي هو هذا. ايوا صافي، هنايا كان صونيت النور ديال قلت لها جيت تغدى. ايوا صافي، جبت هنايا الخبز في هاد الشبيكه، وهي مسكينه كتعاون معايا كتهز الطابله، مسكينه ظريفة والله العظيم. صافي هنا بديت كنمسح في السينيه باش غادي نوجد فيها الكيسان وغادي نشربوا المناضه. صراحة ما جبتش ال dessert مع دابا الايام ديال العيد باقي ما كاينش ال dessert عندنا هنايا كيتباع، وقلت ماشي مشكل الا ما كانش ال dessert ما ناكلوش. هي عاوتاني قالت لي تبارك الله هادشي تبارك الله وعذبتي راسك. ايوا صافي، هنايا وجدت الكيسان باش غادي نمشيو نشربوا المناضه ان شاء الله يا ربي، باش ملي غادي ناكلو ونجمع الدار ديالي كاملة عاد غادي نخرجوا. المهم هذه هي الغدا ديالنا، الله يديم نعمه حفظها من الزوال يا رب. لي شهينا يسمح لينا. صافي المهم ارتحنا مزيان، صلينا العصر وارتحنا. قلت لها واش غادي تشربي القهوة ولا اتي؟ قالت لي لا انا كتعجبني القهوه. صافي انا وجدت واحد الكاس ديال القهوه، ومهم داكشي ديك التوشويشات ولا اللعيبات، الرغايف والزريع. صراحة والزريع هي زوينه، الانسان كيتعود عليها. صافي المهم ساليت الشغل ديالي كامل هنايا، ساليتو جمعت الدار ديالي ونقيه كامله. ايوا صافي دابا باش غادي نخرجوا ان شاء الله يا ربي. صراحة ملي كتخرجي وكتخلي الدار ديالك نقية صراحة بلا كيكون واحد الراحه. المهم الخوت كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تنساونيش الله يسهل عليكم، الله يعطيكم ما كتمناو ان شاء الله، الله يعطيكم القصر في الجنة. ما تعاونوا معايا ب abonner وجيمات ديالكم. نتلاقاو في فيديو جديد، السلام عليكم.